على روحها بالمفتاح. خبطوا جامد. ايوه نايمه في اخر الدنيا؟ لا في السرير يا ماما. اجيب لك منين يعني؟ امشي اتهرب في جيوب الناس؟ لا انا اللي امشي في الشوارع واقول لله يا مرسلين بتفرجوا هتبقوا علينا الناس. الناس خلاص اتعودت. مش شايفين عمايل السودة. هيا في السرير. ايه ده انتوا ايه؟ ما تزهقوش؟ كل ساعة والتانية فضايح. انت جاي لي من انهي مصيبه تهب في وشي؟ خش جوه انت. شيل ايدك من عليها مصطفى مش داخل. خلاص سيبه يا ابراهيم. اهو خش جوه سيبه. عاوز تضربني بتخشوا عني؟ زي ده كلام. سامعين الكلام اللي بيقوله؟ كلامي مش عاجبك يا كلب يا ابن الكلب. وعدى عليك يوم من غير قرف ولا نكت تزعل. مش عاجبك شوف لك ناس غيرنا. شوف يابا شوف. ايه يا ابني؟ انت سبت المحاماه وشغلت حرامي غسيل ولا ايه؟ ما رحت الشقه العزيز ما لقيتوش. 18 جنيه. ايه اتخانقت مع ابوك كالعاده ولا ايه؟ بقول لك ايه؟ انا فاضل نص ساعه واخلص. استناني بالمره نروح العزيز سوا. افتح يالا يا عزيز، بلاش افترى يالا، سيب لنا حاجة. صدقني يالا ده مش كويس عشاني، قصدي مش كويس عشانك. يلا بقى ده انت صداع. بكره الجواز يخلصكم العك ده كله. نعم، يعني انت مش هتاخد دورك مع هنوك؟ لا طبعا يا حبيبي، انا راجل بحبه ماليش في الهلس ده. السفر اللي هيخلصنا من الهلس ده. سفر؟ هتسافر فين بقى ان شاء الله؟ اي بلا ازرق بعيد عن هنا. السفر ده مش عايز فلوس؟ عاوز. وهتجيب منين؟ هسرق. تسرق ايه؟ اي حاجه بالنسبه لصاحبها، في حين انها تقدر تسفر 10 اخر الدنيا مرتاحين. ايه بقى حكايه السرقه دي بقى؟ معرفش، اسال الاستاذ نقرف منه. معاه بكالوريوس، ناقصه ايه عشان يسرق مش عارف؟ ناقصه يعمل مستقبل. والمستقبل هيتعمل بالسرقه؟ هعمل ايه يا ابراهيم؟ مفيش غير دوت. تعبت عمال اشتغل ليل مع نهار، مفيش فايده. هتجوز امتى؟ ايوه يعني انت عايز تتهبب تتجوز ولا تسرق؟ عايز اعرف موقفكم ايه؟ خفنا اظن هنوافقك ونسرق معاك. انت اتجننت ولا ايه؟ بص بقول لك ايه، عايز تسرق يلا روح اتكل على الله يسرق. ديتها ايه يعني؟ 10 سنين سجن وتتخرج حرامي رسمي 100 100. اما بقى لو عايز تتجوز فدي نعمل لك بقى فيها خطه طويله المدى 100 سنه بالك؟ تبقى بخت اليأس بيكم. ده اخر كلامكم؟ اسمع يا اشرف، لو نفذت اللي في دماغك وسرقت انا هبلغ عنك. بلغ؟ ضربوا لعوه على عينه. الابلغ ايه؟ اسمع يا ابراهيم، انت لو بلغت عني انا مش هعتقك. هتهددني هذا ولا ايه؟ ايوه بهددك وين ايدك. ايه يا اخوانا يا اخوانا، خليته يلعب على الصغيره، ما تسيبه يا عم ابراهيم يسرق يتهبب ينتحر وحر يا عم. البت عنوش دي بنت، انما ايه؟ كده. اوعى تغلط في الاجراءات يا ابراهيم. يا استاذ عيد انا تلميذي. لازم تثبت جواز هند الساكت الثاني بعد جوازها من حمدي علشان نعمل لها قضيه اداء. طمن يا استاذ، كل حاجه هتبقى سليمه ان شاء الله. شهري شويه. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايه ده؟ هل البشاير بطلي تريقه. حذر فصدر يا جدي، جبت لك ايه معايا؟
بالقشطه والعسل. صح، الليمون بسرعه ده لازم السكر يزيد عليه. يزيد ولا يقل يا بنتي، وانا عايش اكتر من اللي عشته. كل يا جدي ولا يهمك. اهلا يا بابا. تاكل مرداني؟ اكيد ماما افتكرت ان انت مش جاي. تفتكر على كيفها، انا نابت على قلبها لغايه لما اموت. ازيك يا حاج؟ اهلا يا عرب. يا اخويا بعد الشر عليك، هي البنت هدى لسه ما جاتش؟ لسه. السويت اللي كان في بيت محمد شاهين كان ليه اعتداء. اصل ابراهيم ابنه خبطته عربيه. لا حول ولا قوه الا بالله. لا حول ولا قوه الا بالله. مالك يا امير؟ ده انا مش قادره اتلم على نفسي من ساعه ما جاني الخبر. لا يا اختي تلمي، بفضك من الكلام ده شويه، ما تفوريش في وش الواد. قدر ولطف. نحمده على كل حال. السلام عليكم. اهلا يا امين، اتفضلي. الف سلامه يا عم. الف سلامه لابراهيم يا اختي. تسلمي يا حبيبتي. انا بقول نخرج احنا، قومي. ما تقولي مستنيه ايه؟ يلا يما يلا. امينه. ايوه يا سيدي، امينه اللي ربنا خلقها عشان تتعذب بيه. اخص عليكي، هو من غلبي، انا كنت جاي لك. وبدل ما تجيلي طقت في دماغك تدوسك عربيه، مش كده؟ هموت. ده زي القرد اهو، ولا هي الخبطه يعني اثرت على نافوخك؟ وحشتي. ايش بيه؟ ضاي عايز اهرش، عايز اهرش. اهرش له يا ابراهيم؟ تتهدى يا بنت. اسمع بقى، انت تبطل دلع وتقوم بسرعه. ايدي على كتفك. بقول لك قوم بسرعه. اشوفك امتى؟ هتشوفني يا سيدي الصبح وانا رايحه الكليه، وزي دلوقتي وانا رايحه الشغل. كفايه ولا طمعان في حاجه تانية؟ انا طمعان في حاجات كتير. يبقى خلاص شد حيلك وخلصنا من ربكه الجبس والمواويل اللي انت فيها. باي. عاوز اهرش. السلام عليكم. امينه. ازيك يا امينه؟ اهلا يا صلاح. لو ما كنتش لحقت دلوقتي كنت جيت في البيت. تجيني البيت؟ ليه في ايه؟ لا كنت عايز اتكلم معاك شويه. اسف. امينه انا من حقي ادافع عن نفسي. عليك وعلى اقرب محكمه. اسمعيني بس. انا عارف اني ظلمتك. انت عايز ايه؟ عايزك تسامحيني. ربنا يسامح الناس كلها. عايز حاجه تاني؟ امينه انا لسه بحبك وراجع لك عشان اتجوزك. بقول لك ايه، ما تطبلش على دماغي وتورمها اكتر ما هي ورمه. ما هو لا يمكن تكوني كرهتيني. استني بقى احسن هعملك فضيحه في طب خلاص الشارع. خلاص تعالي اركبي معايا واوصلك. مش عايزه حد يوصلني، انا بحب الاتوبيس. أوصلك بحب منين؟ ثانيه